Roots for Life تعتبر بنك عودة ركن من أركان مفهوم الإنقاذ الجديد بلبنان، وهو من خلال دعمه المستمر لدورات الإنقاذ بيساهم بتجنيب الضحايا الموت غير الضروري والإعاقة الدائمة والمؤقتة. الأساس الخامس لبرنامج العمل 2011-2020 اللي وضعه أمين عام الأمم المتحدة حول السلامة المرورية هو إنقاذ ذوي الإصابات البليغة ما بعد وقوع الحادث. هذا بيعني أنه التوعية مهمة، بس بدون تقنيات الإنقاذ بالفترة الذهبية بتضل التوعية مش كافية. التوعية مش كافية، وهون بيجي دور Roads for Life وبنك عودة بتعميم ثقافة الإنقاذ من خلال تدريب 180 ممرض وممرضة من كل المستشفيات الحكومية والخاصة على مدى 13 دورة تدريبية منذ العام 2014 حتى اليوم. So بدعم من Roads for Life وبدعم بنك عودة نحن عم نقدر نجمع كل هول ال students، عم نعطيهم هيدا ال course وعم نشوف بالاخر قد ايه هن ممنونين لهيدي ال knowledge اللي عم يكتسبوها بهيدا ال course. عبر هالصف بنك عودة عم بفوت على كل عيلة وكل غرفة طوارئ وعلى كل الأراضي اللبنانية، وعم يقدر ينقذ حياة كتير من الناس، ونحن متشكرون.